انت من عشاق ديال ال trip والمغامرات، مشيتي لمدينة الحسيمه لقيتي الشواطئ عامرين وما عجبكش الحال، فما تقلق ما والو. غادي تدخل ل Google Maps غادي تلقى واحد 3 ديال الشواطئ متقاربين لبعضياتهم وهما من اجمل الشواطئ في النواحي، كيبعدوا على مدينة الحسيمه ب 42 كيلومتر. هاد الشواطئ سميتهم شاطئ توسرت وشاطئ مكرم وشاطئ تيقيت. تقدر تخيم فيهم وتدوز فيهم اوقات رائعة مع الاصدقاء ديالك، وما غاديش تلقى فيهم الناس بزاف لان هاد البحوره كيبغيوك تمشى واحد شوية. ندوزو للتفاصيل. بغيتي تبعد من الضجيج ديال المدن وفيك ما يتمشى واحد شوية على رجليك، كتبغي الهدوء بعيد على الزحام، مرحبا بك في بلاج توسرت. شاطئ توسرت او 700 درجه او شاطئ الدروج من الشواطئ الساحرة بالقرب من مدينة الحسيمه، واللي كيبعد عليها بحوالي 40 كيلومتر. كيتميز بالمياه الشفافه والنقيه وما كيكونش فيه الاكتظاظ بزاف، بالاضافة لواحد الهدوء يا سلام. الا بغيتي تمشي لهذا الشاطئ خاصك تركب في طاكسي من مدينة الحسيمه الى جماعة الروادي، وغادي تقلب على خطاف اللي غادي يوصلك لدوار توسرت، وغادي تمشى واحد 3 كيلومتر في طريق واضحة وباينه وفيها علامات في جو ديال الطبيعة الساحرة. ومين غادي توصل للدروج غادي يبان لك واحد المنظر رائع ديال الشاطئ من الفوق، غادي تنزل دقه دقه حتى توصل للشاطئ الساحر. الا عندك سيارة فراه كاين واحد ال parking بالقرب من الدوار ديال توسرت. حاول تشوف مزيان في هاد الخريطة غادي تلقى شاطئ مكرم و café panoramique. هذه هي ال café panoramique، وهذاك اللي لتحت هو شاطئ مكرم اللي كيعتبر من افضل الشواطئ الرائعة اللي كتنتمي لاقليم الحسيمه، اللي كيبعد عليها ب 40 كيلومتر. باش توصل لهنا خاصك تاخذ طاكسي من مدينة الحسيمه لجماعة الروادي، ومن جماعة الروادي تاخذ خطاف اللي غادي ياخذك لتوسرت، ومن ال village ديال توسرت غادي توصل لهاد القهوة اللي هي panoramique اللي كتطلع على البحر. غادي تهبط في واحد ال circuit صغير وغادي توصل للشاطئ الرائع وتتمتع بافضل الاوقات مع الاصدقاء ديالك. في نظرك فين غيكون مكان تواجد هاد الشاطئ؟ هاد الشاطئ فقط غير حداك في المغرب، ماشي من احسن الشواطئ ديال الحسيمه، وانما نقدر نقول لك شخصيا احسن شواطئ المغرب. اكيد الناس الجواله عرفوني على من كنهضر. شاطئ تيقيت، ابداع الله في طبيعته، واحد الجمال رباني وسحر الطبيعة اللي كتكون من المياه الصافية والجبال الشاهقه اللي تقدر دير la tente ديالك في الظل ديالها وتلقى واحد الراحة نفسية فابور ما عند الله يا سلام. شاطئ تيقيت كيبعد على الحسيمه ب 43 كيلومتر، ويمكن ليك تنزل ليه من دوار ديال توسرت. الطريق ديالو فيها علامات اللي تقدر توصل بها زر الشاطئ. الا كتوفر على سيارة تقدر تخليها في parking هنا وتهبط. الشاطئ كذلك كيتوفر على الماء الصالح اللي تقدروا تستعملوه.